لك انك تخرج من المطار في l'escale. انا ما رانيش قاعد نشجع في الناس نقول له كي توصل l'escale اخرج احرق، لا لا، انا راني نحكي لك في حاجة قانونيه. دوك نفهمك خويا، كي تشري عليا تاشيرة مولدوفا من الجزائر لمولدوفا، تقعد في مولدوفا سياحة 4 ايام 5 ايام قد ما حبيت، ومن بعد نحكم لك تذكره من مولدوفا للمغرب مثلا ولا الجزائر ولا لتونس ولا وين حب ولا لمصر ولا كيما حبيت. l'escale تاع التذكرة يكون فيه اكثر من 10 ساعات، لانه التذاكر اللي فيهم اكثر من 10 ساعات يكون السعر تاعهم رخيص. هذا هو السبب اللي حنشريو عليه احنا التذكرة يكون فيها السعر يكون فيها l'escale اكثر من 10 ساعات. l'escale اكثر من 10 ساعات حاجة مده طويلة بزاف. كي توصل انت لفما حقك القانوني انك تدي معك حجز فندقي، ندير لك حجز فندقي في باريس مثلا، l'escale تاعك في شارل دوغول في باريس، ندير لك حجز فندقي في باريس في فندق رخيص، لانه هما كي توصل المطار تقول له حاب نخرج من المطار نروح نروبوزي ونرجع نركب في الطيارة تاعي. انا هاني واش راني قاعد نقول، تروح تربوزي وتعاود ترجع تركب في الطيارة تاعك وتروح للمغرب ولا وين حبيت. هو راح يقول لك باللي كاين des hôtels هنايا في المطار، تقول له انت les prix تاعهم غاليين ما يساعدونيش، الاسعار تاع les hôtels اللي كاينين في المطار غاليين، انا عندي حجز فندقي وخالص لازم نخرج نروح نروبوزي ونعاود نولي. هنا القانون يسمح لك انك تخرج تروح تروبوزي وتعاود تولي تركب في الطيارة تاعك وتروح تكمل ال vacances تاعك. فهمتوني خوتي؟ هاني واش راني قاعد نقول انايا اللي خاصاتو خوتي العزاز تاشيرة مولدوفا مع هذا التذاكر من الجزائر لمولدوفا ومن مولدوفا للمغرب، voyage كيما هذا مليح بزاف وتروح تحوس. انا ما راني نقول حتى واحد يخرج من المطار وروح احرق، انا راني قاعد نقول لك السعر تاع التذكرة يكون رخيص يكون فيه l'escale اكثر من 10 ساعات. الرقم تاعي خوتي العزاز راهو في ال bio، ادخل للحساب تاعي تحت الصورة تاعي تلقى الرقم تاع.